الموضوع بدأ من شهر تقريبا لما قررت اشتري سماعة جديدة بدل السماعة اللي باظت عندي. دخلت على سوق دوت كوم وبدأت اشوف السماعات اللي موجودة، وعيني جت على سماعة من شاومي تايب سي مناسبة للموبايل بتاعي. على طول حطيتها في الكارت بتاعتي وطلبتها. بعد يومين تقريبا خبط باب بيتي وفتحت لقيت الشحنة بتاعتي وصلت. ايه اللي هي دي؟ ولكن هي مش لسه واصلة دلوقتي، هي وصلت من شهر، والمنتج اللي جواها سماعة بستخدمها بقالي شهر وما بقتش شغالة دلوقتي، اللي هي السماعة دي. طيب السيناريو دوت ما حصلش معايا مع السماعة دي بس، ولكن حصل معايا مع سماعة تانية، علشان كده اضطريت اشتري السماعة ديت. طيب ازاي ننهي الحوار ده كله والسماعات ما تبداش تبوظ ونشتري غيرها، مع ان السماعة ديت مش رخيصة خالص، تمنها 120 جنيه تقريبا لما انا اشتريتها، ولكن باظت. فازاي تحل مشكلة ان مثلا فردة تبوظ وفردة تانية تفضل شغالة، او مثلا ان الاتنين يبوظوا فجأة وما تعرفش تستخدمها؟ هقول لك النهارده كذا طريقه تعملها معاك في سماعتك هترجعها تشتغل. هي مش هتكون زي الاول، ولكن على الاقل هتقدر تمشي بيها حالك شهر او اتنين او تلاته. خلونا نبدا على طول في الطريقه، ولكن لو اول مره شفتني على اليوتيوب انزل دلوقتي حالا اعمل سبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا. بقول لك انزل اعمل سبسكرايب حالا. طيب السماعه ديت زي ما انتم شايفين دي اللي هتكون مثال النهارده على نصلح السماعه وننضفها من التراب بحيث تفضل شغاله. اول خطوه هتعملها نبدا نسلكها كده من بعضها. بقى قدامنا السماعتين، انا عندي في الحاله ديت ان السماعتين هما الاتنين مش شغالين، والاتنين فصلوا مش مرة واحدة ولكن على مراحل. ممكن انت يبقى عندك اتنين شغالين بس صوتهم واطي، او واحدة شغالة او واحدة مش شغالة، او مهما كان ان السماعة ما بقتش شغالة زي الاول. فالطرق اللي احنا هنشرحها النهاردة شغالة على كل الحالات، ما تقلقش. اول حاجة انت هتشيل الجلدة لو سماعة من النوع الجلدة، ولو بعظمة عادي مش هتعمل اي حاجة. يبقى كده السماعة قدامنا بدون اي جلده، وهنا دوت الفلتر على طول. اول حاجه هتعملها هتجيب فرشه سنان ملهاش لازمه عندك، او حتى لو ليها لازمه ولكن احنا مش هنوسخها كتير، بس لازم تغسلها كويس بعد ما احنا نعمل بيها الحاجه دي. وتاني معده معانا النهارده او اداه هنستخدمها وهي الاكاي. الاكاي دوت تقدر تشتريه من اي محل اكسسوارات او موبايلات او صيانه كمبيوتر، هتلاقي عندهم ثمنه حوالي 25 جنيه، وهو تقدر تنظف بيه اي حاجه الكترونيه. تمام. يبقى كده فرشه السنان والاكاي. هتعمل ايه؟ هتجيب الاكاي وهترش على فرشه السنان بالشكل ده. بعد كده تمسك السماعه وتبدا تنضفها بالشكل ده. بالشكل دوت احنا بننضف اي تراب متعلق جوه الفلتر، ونبدا نعمل نفس الكلام مع الفردة التانية. وبعد كده لو ما اشتغلتش بالطريقه ديت هتجيب الاكاي وترش عليها مباشره. الاكاي ميزته ان هو ما بيعلقش جوه، يعني هو سائل ولكن بيطير بسرعه، فحتى لو سبت جوه السماعه هو هيطير على طول. كده احنا اول خطوه معانا اللي هي نشيل التراب الملزوق في الفلتر. تاني مرحلة معانا انت غالبا اللي هي سماعة بتقف من خلالها شحم الودن اللي بيلزق جوه، هو انك تسيحه. طيب ازاي هنسيح الشحم جوه السماعه وفي نفس الوقت مش هنبوظ السماعه؟ هو عن طريق الاداه دي. الاداه ديت عباره عن استشوار عادي جدا موجود عند كل ام مصريه او بنت مصريه بتستشور بيه شعرها. ثانيه واحده هوصله بالكهرباء واجيلكم. كده احنا وصلنا بالكهرباء. ايه اللي انت هتعمله دلوقتي؟ اتاكد انك عندك في الاستشوار ساقع وسخن، احنا هنستخدم السخن عموما، فهتبدا تشغل الاستشوار على السخن. كده هوا سخن بيطلع. بعد كده تحط السماعه في وش الاستشوار، وهيبدا يسيح الشحم اللي جوه من غير ما ياثر على السماعه. انت هتقعد في الحركه ديت حوالي 3 دقايق وتفضل تسيح فيه او توجه الاستشوار عن طريق السماعة علشان شحم لازق جوه السماعة يبدأ يسيح ويسلك مجرى الصوت. دي كلها خطوات بتعملها لو
السماعه مسدوده، ومعظم المشاكل بتكون بسبب المشكله ديت، مش السماعه وقعت او ان مثلا في مشكله في السماعه نفسها كبورده او حاجه زي كده، السماعه نفسها فيها مشكله ان اللي هي مسدوده. كده احنا خلصنا كل الخطوات بتاعتنا. لو بايظه او انك تنضفها كل فتره عن طريق الاقاي وفرشه السنان علشان ما تبوظش معاك. تمام، يبقى كده جه وقت ان احنا نجرب السماعه. السماعتين شغالين زي الفل، حلو جدا، حلو جدا جدا. يبقى كده الطريقه بتاعتنا نفعت والسماعه اشتغلت. انا حتى شريت سماعه بعدها بسبب ان هي بايظه، ولكن بعد سيرش كده على النت وصلت ان الطريقتين دول هم افضل طريقتين انك تقدر ترجع السماعه تشتغل تاني. وانت لو عندك اي مشكله في سماعتك سيبها لي في كومنت وانا هجاوب عليك على طول. واعمل سبسكرايب علشان في فيديوهات قويه جدا عن حاجات كده جامده جدا. اعمل سبسكرايب علشان يجيلك الحاجات العظيمه ديت، في تغيير كامل في القناه الفتره الجايه. فانزل اعمل سبسكرايب وفعل الجرس عشان ما يفوتكش كل اللي قادم، واعمل لايك للفيديو علشان يوصل للناس اكتر، وده بيدعمنا جدا جدا. بس شكرا انك وصلت للنقطه ديت في الفيديو. بيس.